السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المشاهير. كل نهار غادي يكون عندكم فيديو فيه ملخص جديد للفنانين والفنانات ديال داك النهار. خليكم معنا وما تنسوش تضغطوا على الاشتراك والجرس باش توصلوا على الجديد كل نهار. مؤخرا ظهرت في les réseaux sociaux واحد بحال ال challenge، تيسولوا الزوجات: الا جاك ملك الموت، واش غادي تختاري راسك ولا غتختاري الزوج ديالك؟ وهكذا زوج فاطمة زهراء الحرش سولها، وهكا كانت la réponse. ديالي، بغيت نسولك واحد السؤال. Oui. دابا الا جا وقف عليك ملك الموت، ياك، وقال لك اختاري واحد يموت، يا انت يا انا اللي هو راجلك، شكون تختاري؟ ها الصدمة قويه، ياك ياك حريشه، شنو هو؟ قال لك معايا انا بنتزوج وسعيد في الحياه، لا لا، ما متفقاش، انت نديك معايا. نموتوا بجوج. كيفاش نموت انا وياك؟ فيديو لرجاء بلمير، عندها حفل في ابو ظبي، ولكن مشى لها الصوت ديالها وتتفكر اشنو غادي دير باش تقدر تغني في هذاك الحفل. ويلي، استغفر الله العظيم، صوتي بدا كيمشي وانا عندي حفلة غدا. ويلي، استغفر الله العلي العظيم، صوتي بدا كيمشي وانا عندي غدا عندي حفله. مولفه كناخذ واحد السكر كياخذوه الشيخات ملي كيمشي ليا صوتي. منين نجيب دابا انا داك السكر؟ هنا نقول لي عطيني السكر اللي كياكلوا الشيخات، يجيبوا لي شي سكر داير مليون للغرام ولا 4 المليون ريال اماراتي للغرام، حيت حنا الشيخات حنا عندنا ماشي هو الشيخات ديالهم. والله حتى كنجيب واحد السكر كياكلوه الشيخات عندنا في المغرب. ويلي، صوتي بداك. اما لا نعست وخدا راحته وتسرح ليا في القرجوطه وقال اصل الاحبال الصوتيه، قالت لخوتها on y va، رجعوا لها حتى لنورا الحفلة. ويلي، وما ديرهاش بيا يا صوتي وما ديرهاش بيا، ضحك فيا العديان، ما ديرهاش بيا. حاتم عمور يحتفل بعيد ميلاده مع لمياء الزيدي وشوقي كيف ما تتشوفوا في الصور، وهو في حفل في طنجة. Happy birthday to Hatim. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. ظهرت زوجة بونو إيمان في جلسة تصوير جديدة وإليكم الصور. وصلنا لنهاية الفيديو، تنتمنى يعجبكم وما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وتركوا على الجرس باش توصلوا بالفيديوهات الجايين.